بحب الميك اب كثير اللون الترابي وهيك، بس ما بعرف صراحة اذا رح اعمل ولا لا، لانه ما بعرف. كان الي خلق، بطل الي خلق، بس كان بدي اصبغ شعرات امينه طلع معنا هذا. بعثت لهون على الماركت اللي ما بعرف اذا رح لاقي شيء بصراحة، قال ما في بديل. يعني قلت له اذا في شيء ثاني بديل او اي شيء. امينه فتحتها عني خلص. وينه؟ وينه صديقي؟ نفسها ما في هون هذا. لا ما في نفسه هذا. عندك شيء ثاني قريب منه؟ قريب منه والله بدي اصبغ لها شعرات، لكن انا نسيت انه ما عندي نسيت انه ما عندي الهي. كيف هاد بالشحن؟ طولي بالك، خدي نفس. هولندش. بدك بهاد بهاي بدك اعمل لك شعراتك؟ استغفر الله العظيم. عن جد في منهم بالايد هون يا.